الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 31 من يوليو. واصل الجيش الروسي عمليات التقدم. هذه التقدمات كانت في جبهات زابوروجي ودوبروبيليا وداخل مدينة ليمن وفي اتجاهات مختلفة من سومي. ما الذي حصل أيضا في خاركيف؟ كل هذه التفاصيل سنتحدث عنها. تأكدوا من الانضمام للقناة، تفعيل الجرس، الدخول كل عدة ساعات للقناة لمشاهدة أي مسألة جديدة أطرحها. تابعوها ورجاء لا تتخطوا أي معلومة. نبدأ من العمليات الروسية في جبهة دوبروبيليا، حيث الوحدات الروسية كانت قد تقدمت في محيط بيليتسكي. عمليات التقدم إلى الغرب من هذه البلدة أدت إلى سيطرة الوحدات الروسية على كامل المنطقة الموجودة هنا باللون الزهري كما تلاحظون أمامكم. عمق التقدم بلغ نحو أقل من كيلومتر ونصف بامتداد 2.74 كيلومتر. الجيش الروسي يحاول في هذه اللحظات أو الساعات الدخول إلى اتجاهات مختلفة من شرنيهيفكا إلى الجهة الشرقية منها، اتجاه كراسنويارسكي وباتجاه منطقة المنجم الموجود هنا. ثلاثة مناطق هامة، ولكن الأكثر من ذلك الجيش الروسي يعمل على محاصرة القوات الأوكرانية المنتشرة في كامل هذه المنطقة، خاصة وأن الوحدات الأوكرانية كما تلاحظون يعني موجودة ضمن التحصينات نفسها التي بنتها. هذه التحصينات بالخطوط الزرقاء هي الخنادق المضادة للدبابات، وعند الخط الأبيض هي أسنان التنين. العمليات في هذا الاتجاه الوحدات الروسية تستهدف إغلاق المنطقة هنا، وهو ما تسعى إليه يعني عبر ضغط كبير، حيث تحاول وحدات اللواء الخامس من قوات دونيتسك مع مجموعات أخرى الانتشار من المنطقة هنا ومن هذا الاتجاه. فيما يتعلق بالعمليات نحو اتجاهات أخرى، الجيش الروسي بدأ أيضا سلسلة من الهجمات تستهدف الدخول الجهة الغربية من تشيرنييفكا وباتجاه كراسنوبوديليا. وفي هذه المنطقة المجموعات الأوكرانية المنتشرة هنا يعني هي في حال لا أحد يعلم كيف يصفها، خاصة وأنها كانت منطقة محصنة، منطقة تجمع كبيرة، منطقة هامة، وخاصة أنها كانت خط تماس، أي يعني اعتبر البعض أنه كان يفترض أن تكون هناك دفاعات أقوى ومحاولة إعاقة تقدم القوات الروسية بشكل أكثر. أما في الجهة الموجودة هنا من شمال فاسيليفكا وميرني، فكانت الوحدات الروسية قد تقدمت وسيطرت على هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظون. عمق التقدم بلغ كيلومتر بامتداد 1.35 كيلومتر. المجموعات الروسية تحاول التحرك على طول أحزمة الأشجار الموجودة في هذا الاتجاه ضمن هذه المساحات المفتوحة للاقتراب والدخول باتجاه نوفوهريشني. طبعا يوجد خنادق مضادة للدبابات، سيحتاج الجيش الروسي للعبور مشيا إن أمكن القول، لا يمكن العبور بالآليات بسببها، ولكن أيضا هذه كل عمليات ضغط واحدة من عدة اتجاهات على كامل هذا القطاع. فيما لا تزال الوحدات الروسية الموجودة في هذه المنطقة بالقرب من دوشكيفكا تعمل على إحراز تقدم وتوسيع السيطرة في هذه المساحة هنا ككل. على صعيد العمليات في مدينة ليمن، الجيش الروسي كان قد تقدم وسيطر على شارع إضافي أو منطقتين سكنيتين على طول هذا الشارع. هنا هذه الكتل السكنية كما تلاحظون باللون الزهري تقع في المنطقة الشرقية تقريبا من المدينة. كامل هذه المنطقة بعمق 180 مترا بامتداد 630 مترا. الوحدات الروسية سيطرت على هذه المنطقة وتخوض اشتباكات متواصلة مع المجموعات الأوكرانية التي استطاعت في الفترة الماضية إحراز تقدم في هذا الاتجاه. ولا تزال المجموعات الأوكرانية تحاول استعادة السيطرة على هذه المنطقة الرمادية ومحاولة تأمين مزيد من المناطق. يركز الأوكران بشكل كبير على جبهة شمال دونيتسك، سواء على مدينة ليمن أو على المنطقة المحيطة هنا في أقصى الشمال باتجاه نوفي وليبوفي، حيث تحاول المجموعات الأوكرانية إحراز مزيد من التقدم
لا تريد خسارة شمال دونيتسك، تريد الحفاظ عليه، استعادة السيطرة على مساحات إضافية لرفع المعنويات ولمنع الجيش الروسي من الضغط بشكل أكبر على القطاع. لاحظوا هذا هو القطاع ككل في دونيتسك، يضم هذه المدن دروشكيفكا، كراماتورسك، سلافيانسك وليمن، وهنا في هذا الاتجاه يضم دوبروبيليا. وبالتالي الوحدات الأوكرانية لا تريد أي ضغط إضافي على كامل هذا التكتل. فيما يتعلق بالعمليات باتجاه خاركيف لا يزال لدينا الكثير نتحدث عنه، تابعوا الفيديو لو سمحتم. هنا على الحدود الروسية الأوكرانية في محيط أرتيني كان الجيش الروسي قد واصل تثبيت نقاط إضافية، السيطرة بشكل إضافي. هذه المساحة باللون الزهري كما تلاحظونها أمامكم جرت السيطرة عليها من قبل وحدات روسية. عمق التقدم بلغ 1.19 كيلومتر بهذا الاتجاه بامتداد نحو أكثر من 3 كيلومترات ونصف. تحركت القوات الروسية على كامل المنطقة. يسعى الجيش الروسي إلى إغلاق هذا الجيب بشكل كبير والضغط باتجاه بلدات بيريزينكي وأوزيرني، وفي نفس الوقت استمرار العمليات باتجاهات مختلفة. يعني سأشرح الحالة بشكل أوسع. هنا كما تلاحظون الجيش الروسي يتحرك، عمليات التقدم تهدف إلى السيطرة على هذه البلدات كحد أول في محاولة للسيطرة على المزيد وإنشاء جيب كبير في هذه المنطقة. هذه المنطقة في حال استطاع الجيش الروسي توسيع السيطرة عليها ستكون قادرة القوات الروسية على إدخال مزيد من القوات والتحرك بشكل أفضل نحو هذه المنطقة لإغلاقها، وبالتالي الضغط على كامل المجموعة الأوكرانية المنتشرة في هذه الأرجاء. فلستستطيع القوات الروسية ذلك، لديها خطط أخرى، هذا ما يجب مراقبته. أما على صعيد العمليات في جبهات سومي فكانت الوحدات الروسية وحدات الفوج 1844 والفوج الخامس عشر دبابات أحرزت مزيدا من السيطرة داخل موريستيا حتى باتت تسيطر على أكثر من نصف هذه البلدة الهامة. التقدم الروسي كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تلاحظون. عمق التقدم بلغ 1.66 كيلومتر بهذا الاتجاه بامتداد 2.34 كيلومتر بهذا الاتجاه. العمليات لا تزال مستمرة للسيطرة على هذه الشوارع والمنازل الموجودة في هذه المنطقة هنا وعلى طول الطريق الرئيسي الموجود في هذا الاتجاه. طبعا المعركة ليست بالسهلة، لا تنحصر فقط في المنطقة السكنية. وجود هذا الكم الهائل من الغابات ومن المجموعات الأوكرانية يسمح بهامش حركة واختباء للقوات الأوكرانية في محاولة لإطلاق المسيرات وغيرها من الأمور، وبالتالي إعاقة تقدم الجيش الروسي. إلا أن الجيش الروسي في هذا الاتجاه لا يزال يواصل التقدم كما لاحظتم منذ أيام. أما على صعيد العمليات في جبهة زابوروجي فالوحدات الروسية تواصل نشاطها في جبهة أوريخيف، وكان الروس قد تقدموا نحو هذه البلدات، بلدة نوفو-أندرييفكا ونوفو بافليفكا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم للوحدات الروسية بعمق نحو كيلومتر ونصف وامتداد نحو 5 كيلومترات ونصف، تحديدا 5.34 كيلومتر. الجيش الروسي يحاول الاقتراب من هاتين البلدتين وعلى طول الطريق الرئيسي الموجود هنا عند هذا الخط الأصفر. العمليات لا تهدأ والضربات باتجاه بعضهم البعض لا تهدأ أحبائي، والتغطية مستمرة. فتأكدوا من متابعة القناة كامل فيديوهاتها سواء على حرب روسيا وأوكرانيا أو غيرها من الحروب والمسائل التي تتناولها. وشكرا دوما لدعمكم. تأكدوا من مشاركة الفيديوهات، دعم القناة بكافة الوسائل. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.